كاتب روائي اسمه جيف ومراته اسمها هالي. وصلوا بعربيتهم فيلا معزومين على عشاء عند روائيين مشهورين أغنياء، وبنعرف منه بعد كده إنهم مهمين جدا، وخصوصا كارمن. وبيرنوا الجرس ويفتح واحد اسمه تود الباب ويقولوا له إنهم معزومين، وبيقول لهم امشوا بدل ما اتصل بالشرطة، ويقفل الباب في وشهم. وبعدين يتوتروا جدا ويرنوا تاني ويفتح لهم لابس قناع مخيف ويخافوا، لكن بيضحك ويطلع بيهزر سخيف بصراحة. يدخلهم البيت وبيعرفهم بنفسه وبيسلم على هالي وبيبوسها، وبيخلي جيف يبوس الخاتم بتاعه، وبيسأله جيف على كارمن، بيقول له كارمن موجود، وبياخد منهم تود موبايلات وبيقول لهم ده إجراء عشان الصحفيين. وبعدين بيدخلوا غرفة الاستقبال وتبقى هايلي مش مرتاحة للي حصل على الباب وإن تود أخد موبايلاتهم. بيحاول جيف يطمنها ويقول لها إنهم يقدروا يغيروا حياته لو أعجبوا بيه، وبتطوع هايلي وبتقول له قشطة. بتدخل واحدة اسمها سادي ترحب بيهم وتبقى معجبة بهالي. وبعدين بنشوف واحد اسمه سنت في الحمام ماسك مشرط وبيعمل علامة اكس في دراعه وشكله غريب. وبعدين نشوف جيف بيدي هايلي مهدئ عشان هي متوترة ويبان انها مريضة بمرض نفسي، وتجيب سادي مشروب لهالي ويدي جيف هالي المهدئات. وبعدين نشوف ان جيف وهالي بيتفائلوا بملك الشطرنج ودايما معاهم، وبيعجبوا بلوحة تمنها 2 مليون دولار، ويدخل عليهم فيسنت وميرضاش يسلم عليه ويسلم على هايلي ويسألهم عن رأيهم في اللوحة. وتدخل سادي عليهم وبيعرفهم بيها، وهي واحدة غريبة عندها شعر تحت بطها. وتبقى هالي عايزة تدخل الحمام، وتطلع هالي الحمام في الدور التاني ويبقى المكان ضلمة، وتقف قدام مراية الحمام وتشوف سمكة طلعت من الحوض صغيرة، وتفتكر وهي صغيرة وابوها بيزعق لها ويضرب مامتها، وتبص في الحوض ما تلاقيش حاجة وكان بيتهيأ لها. تفاجئها واحدة سودا ملط اسمها أجاسة تقول لها إنها أفضل روائية في العالم، وتعرفها بنفسها وما تخليهاش تمشي وتتحرش بيها. وتيجي سادي تلحقها وتمشيها، ويبقى في سنتو اللي معاه بيظبطوا المائدة ويبقوا على العشاء وبيتكلموا. وبتسأل هالي كارمن عن سبب إنه مش جايب أمن في الفيلا، بيقول لها إن الدنيا هنا مأمنة جدا، وبيعرفها إن سادي بتحميه بتعويذاتها أكتر من الأمن. وتعرفهم بعد كده هالي إن زوجها معاه ملك الحظ، وتوريهم ملك الشطرنج ويتريقوا عليه وبيقولوا إنها قطعة بلاستيك، وبيتكلموا عن السحر والتعويذات، وبيسألهم عن إذا كانوا عارفين أجاسة، وبيقولوا عنها إنها كاتبة عظيمة. وبيلعبوا لعبة عبارة عن الفائز بيختار الموسيقى اللي هيسمعوها في العشاء، وتجيب سادي كوتشينة غريبة عبارة عن بطاقات بتقرا بيها الطالع، وبيختار كل واحد بطاقته، وكل واحد بيظهر بطاقته وتفسر سادي الطالع ويبقى ليه معنى، ويكسب توت في الآخر ويقوم يختار الأغنية، ويجيب ليهم توت خمرة فيها مخدر. وبيقعدوا يتكلموا عن الأوبرا وكلام عميق ويحكوا عن الخيانة والضرب. وتتأثر هالي ويطلبوا منها تحكي قصتها، وتقول إن مامتها قتلت زوج أمها وإنها كانت مختلة عقليا، كان بيشتمها وبيزعق لها ويضربها. مرة ضربها جامد قامت قطعته بالسكين وهي بتصرخ وطلبت منها تتوقف، وقطعت رقبته وقعدت سنين في المستشفى. وبيحكي كارمن عن إن أمه كانت ممرضة في المستشفى، وإنهم قدموا له كبد بشري في يوم على الغداء وأجبروه إن هو ياكله، وأبوه قال له أنت على بعد خطوة واحدة إنك تبقى حيوان. ظهرت من الغرفة وبره بيزعق لها جيف وبيعملها وحش، وبيقول لها ولا كلمة تاني عن ماضيك الفاسد، ويخليها تظبط شعرها وتبتسم. ويطلع يلاقي سادي قدامه وبيعتذر لها عن اللي عملته مراته، وبيكح جامد وبيبدأ يتخنق، وبتقول له اشرب خمرة تاني وبيمشي. وبتطلع هادي تلاقي سادي في وشها، ويبقى باين إعجاب سادي بيها زيادة. وبيرجع جيف للعشاء وبيبقى تعبان وبيداغي جدا، وبيقف تود ويلبس جوانتي ويمشي ايده على رقبة هالي ويشدها من شعرها، وتقرب أجاسة منها وتتحرش بيها، ويدوخ جيف خالص ويقطع تود رقبة جيف، ويبقوا بيضحكوا كلهم ويبدأوا يقطعوا في جيف. وأجاسة بتتحرش بهالي ويقول لها انت مش هتتذبحي عشان المراسم، انت كمان مهمة عشان أجاسة. ويروح عشان يجهز مطبخه ويقطعوا راس جيف ويطلعوا هالي لغرفة أجاسة، وتبدأ تقرب منها وتبقى مكتفاها في الكرسي وتشربها خمرة، ويبان إن أجاسة مجنونة. وتفتكر جيف جوز أمها اللي كان بيتحرش بيها، ويبقوا بيجهزوا الأكل، وسادي بتقول تعويذات وتبقى جنب هالي، وتقول أجاسة لهالي إنها مش شريرة لكن عندها حوافز وقصتها، وبتحكي قصتها لما مسكوها مع بنت وإنها عندها ميول للستات، وتطلب هالي منها تقتلها وتريحها وبعدين تعمل معاها اللي هي عايزاه.
وتنادي على سادي. بعد كده تاخد دورها وتيجي سادي وتطلع أعشاب وتبدأ تعمل خليط أعشاب، وتعور إيديها تنزل دم من إيديها على الخليط وتصبه في كاس غريب وتشرب هالي بالعافية وبتبوسها بعد كده، ويبقى ليها غرض من الخليط ده. ويبقى كارمن بيربط جوزها قدامها فبترجع تفك رجلها وتفك ايدها، ويدخل فيسنت يقول له حاجة، تستغل ده وتهرب وتخرج من البيت وتلاقي شرطي ويجري وراها تود وتستنجد بيه وتقول له قتلوا جوزي وهياكلوه، وبيقول له تود انها مشوشة، وبيدخلهم جوه العربية وبيلف بالعربية لجوه الفيلا. وبعدين يدخل الدكتور كارمن ويطلع معاهم وتحاول تجري يمسكوها تاني، وتمسك عصاية وتقول لفيسنت هقتلكوا، وبيمسكها ويرميها على الأرض وضربها بعصاية البلياردو. ولسه هيقتلها تنقذها سادي وتقول له إنهم محتاجينها في المراسم، ويدخلوها غرفة المراسم ويقعدوها على كرسي، وتبدأ سادي تقول تعويذها ويبان إنهم استغفر الله بيعبدوا الشيطان، ويكبوا عليها دم ويكملوا تعويذهم ويبقوا على المائدة ويبدأوا ياكلوا من الأخ جيف وهي قاعدة معاهم، وتقول لهم أنا محتاجة حبوبي، ويبقوا قاعدين ياكلوا زي الحلاليف وبيحاولوا يأكلوها وتترعش وتتشنج، ومرة واحدة تعض صباع فيسنت وتطعنه بالسكين وتعضه تاني، ويجي كارمن يضربها بالسطور يفلت منه وينزل على راس فيسنت ويموت، وتطلع سادي إنها شربتها خليط القوة بتاعها ويتجمعوا ويبقى معاهم سكاكين. ونشوف بعد كده سادي بتضرب سيبستيان بالسكين في رقبته، وتروح أجاس عند النافورة وتطلع هالي تمسكها وتضربها في عينيها وتزقها في المية وما تبقاش شايفة حاجة، وبعدين تقتلها. ويجي الشرطي يهددها وتهجم عليه وتخطف من المسدس وتقتله، ويبان عليها انها بقت متوحشة من تأثير الخليط بتاع سادي. ويسحب كارمن المسدس من الشرطي ويدخل البيت، ويبقى سبيستيان لسه بيفوق وياخدوا كارمن معاه ويروحوا يدوروا عليها، وتهجم عليهم هالي وتضرب تود على دماغه بالفازة وتخنق كارمن وتضربه بحاجة، ويفوق تود ويلاقي كارمن مرمي جنبه ويحاول يشوفه يلاقيها فتحت بطنه وأمعاءه بره، ويبقى تود على السفرة لوحده بيسمع أوبرا. تدخل عليه هالي وبيقول لها امشي وانسي اللي حصل كله واعتبريها ليلة مميزة، وتسيب المسدس على الترابيزة وتهجم عليه تعضه في رقبته تقتله. وتظهر سادي وتختفي وتضربها بالمسدس لكن مش بيأثر فيها، وعينيها تتحول وبتكلمها وتسألها ليه انت مين، وتمسك سادي البطاقات. نعرف بعد كده انها شيطانة وتطفي الشمع وتقول لها انك كدبتي، انت قتلتي جوز امك وامك ما قدرتش تتحمل وقتلت نفسها، وبعد كده اخترتي انك تتجوزي واحد بيعاملك زي الزبالة، وتقول لها انها محتاجاها بدافع الحب ومحتاجاها معاها جدا ونعيش بالكامل بشكل متكامل، وان ابليس هيفرح بيهم جدا، وتديها تفاحة سودا وتقول لها اختاري، وتقطم منها هالي وتبقى اختارت تبقى مع سادي، وتقول لها مرحبا بعودتك للبيت حبيبتي. وبعد كده نشوف اتنين رايحين عند الباب زي هالي وجيف، بيرنوا الجرس، الباب بيفتح لوحده، بيدخلوا بيلاقوا هالي لابسة قناع تود وبتقول نفس كلام تود في الأول، وتعرفهم بعد كده بزوجتها سادي وتقول لهم مرحبا بيكم في بيتنا، ويسيبوهم ويبوسوا ببعض ويخلص الفيلم.